طبعا لا يعني هذا انه اي طفل يتميز بحركه سريعه انه هو عنده مشكله فرط حركه وتشتت الانتباه. في اطفال كذا الله خلقهم دائما سريعين وحركين ونشيطين زياده عن اللزوم، ولكن نحن نتكلم عن موضوع فرط الحركه وتشتت الانتباه اللي هو المرض، اللي هو طفل لا يستطيع التركيز ابدا، عنده مشاكل في التعلم في التخاطب، لا يستطيع التواصل، صعب التحكم فيه، صعب السيطره عليه. اما الاطفال الحريكين وهذا فهي بعض الاطفال عندهم هذه المشكله، لكن ننتبه ان الاطفال اللي يعانون من مشاكل شخير دائمه وانسداد في مجرى التنفس العلوي نتيجه لهذا الشخير بسبب اللحميه واللوز قد تؤدي الى اعراض مشابهه تماما لفرط الحركه وتشتت الانتباه. وفي جميع الحالات المتابعه ضروريه مع طبيب مختص، طبيب اطفال اقصد، او طبيب مختص في اضطرابات